السلام ماشي. عليكم. وعليكم السلام. How are you? Good. Okay, start. أعوذ بالله بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين اهدنا اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سورة الإخلاص. سورة الإخلاص. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين قل آمنوا هو وعملوا الله هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سورة الكوثر. إن الإنسان لفي إنا خسر أعطينا. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Okay, now recite سورة العصر. إن الإنسان والعصر. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Okay, recite سورة النصر. سورة النصر. إن الإنسان إذا جاء إذا جاء نصر إذا الله. نصر الله مم. والفتح. إذا جاء إذا جاء نصر الله نصر الله والفتح. والفتح. إذا جاء إذا جاء نصر الله نصر الله والفتح. والفتح. إذا جاء إذا جاء نصر الله نصر الله والفتح. والفتح. إذا جاء إذا جاء نصر الله نصر الله والفتح. والفتح. Sammy, I have to hear you. والفتح. ورأيت ورأيت الناس الناس يدخلون Sammy, no, Sammy. يدخلون Come step. يدخلون في دين الله والفتح. في دين يدخلون الله يدخلون في دين الله في دين الله أفواجا في أفواجا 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 فسبح أفواجا فسبح سبح بحمد بحمد ربك ربك واستغفر واستغفر إنه إنه كان كان توابا. توابا. إذا جاء إذا جاء نصر الله نصر الله والفتح والفتح.
ورأيت الناس ورأيت الناس يدخلون يدخلون في دين الله في دين الله أفواجا أفواجا فسبح فسبح بحمد بحمد ربك ربك واستغفر واستغفر إنه إنه كان توابا. Okay, now tell me dua for sleeping. اللهم باسمك أموت وأحيا. Dua for waking up. الحمد لله Come on. الذي الحمد أحيانا. لله الذي الحمد لله معانا الذي كثير. أحيانا بعدما ماتنا وإليه النشور. إليه النشور. Okay, dua for eating. بسم الله وعلى بركة الله. During the meal. بسم الله البل هو آخر. Dua for after eating. after eating. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. Dua for drinking milk. drinking milk. بسم الله اللهم اللهم إني اللهم بارك اللهم بارك لنا لنا mm, فيه وزدنا منه. اللهم بارك اللهم بارك لنا لنا فيه فيه وزدنا وزدنا منه. منه. اللهم بارك لنا بارك لنا فيه فيه وزدنا وزدنا منه. منه. اللهم اللهم بارك بارك لنا لنا فيه فيه وزدنا وزدنا منه. منه. Tell me first kalima. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Meaning? There is no God except Allah. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peace be upon him, Allah's messenger. Second kalima. Second kalima, أشهد أن أشهد محمد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Third kalima. Third kalima, بسم الله سبحان الله سبحان الله والحمد لله لا إله ولا إلا إله لا إله إلا الله محمد والله أكبر. والله أكبر. ولا حول لا حول ولا قوة ولا قوة ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Recite with me now. Say سبحان الله سبحان الله والحمد لله والحمد لله ولا إله لا إله إلا الله إلا الله والله أكبر. والله أكبر. ولا حول
ولا حول ولا قوة ولا قوة إلا بالله إلا بالله العلي العلي العظيم. العظيم. Tell me how many periods in the day. 5. Tell me name. Zuhur, Huh? Aisha, Fajar. Fajr, Zuhur, Ashr, Maghrib, Aisha. Okay. Now start qaida lesson. حمزة فتحة با فتحة باء أبا زال جبل فتحة ضن أبدا وقفا أبدا Next. حمزة فتحة حا فتحة أحا دال جبل ضمة أحد وقفا أحد Good again. قاف فتحة قا أخو زال فتحة No, dal, no, dal. دال فتحة أخذ وقفا أخذ همزة فتحة زال تستودي أذي نون فتحة أذن وقفا أذن Good. همزة فتحة ميم فتحة أما را فتحة را أمر وقفا أمر Good. همزة Next. نون ألف فتحة أنا با فتحة قاف كسر بخي Kha. لام قاف قاف كسر قي بخي لام فتحة لا بخيلة وقفا بخيل Very good. Next. را فتحة را برا را فتحة را بررا تا دبو كسرة بررة وقفا بررا Next. جيم عين فتحة لام فتحة جعل وقفا جعل Ja'a. جعل Then. جيم فتحة عين فتحة جعل لام فتحة لا جعل وقفا جعل Okay. Next one. جيم فتحة ميم فتحة Jim جمع Bataja. جيم فتحة جمع عين فتحة جعل No. وقفا What's this? عين فتحة Jim Bataja. جيم فتحة ميم فتحة جمع عين فتحة جمع وقفا جمع Okay. Repeat again. جيم فتحة ميم فتحة ما جمع عين فتحة جمع وقفا جمع ها فتحة سين فتحة دال جبل فتحة حسدا Dal. دال Is it dal double fatha? دال فتحة حسدا وقفا حسدا Next. ها فتحة شين فتحة شا حشا را فتحة را حشرا وقفا حشر قاف شين كسر شي خشي يا فتحة خشي يا وقفا خشي قاف لام فتحة لا ولا قاف
قلق وقفا قلق قاف قاف دمقو لام قسالي قولي قاف فتقاق لقا وقفا قلق ذن فتلك ذك را فترى ذكر وقفا ذكر Very را good. را فترى فا فتف رفع عين فتح رفع وقفا رفع را فترى قف فتقارق با فتبرق وقف تا دبل قسرة طانو تا دبل كسرة تا دبل قسرة رقبة وقفا رقبة سين ضمس را ضمر شروع را دبل ضمر سرور وقفا سرور سين فتحة فا فتحة سفاء را فترة سفر تا دبل قسرة تا دبل قسرة سرورا سين فتحة فا فتحة سفاء را فترة سفر تا دبل تا دبل قسرة سفرة وقفا سفرة صاد ضمس ما ضمه سهو فا دبل فتحة فن سحفا وقفا سحو وقفا وقفا سحو وقفا وقفا سحو سحوها صحفا. Repeat again. صاد ضمس حا ضمه سحو فا دبل فتحة فن سفافا وقفا سحفا وقفا سحفا next. واو فتحة واء سين فتحة ساء وسا تا دبل فتحة طن وسطا وقفا وسطا تا فتحة تا با فتحة با تا فتحة تا با فتحة با تا با قاف دبل قسرة وين حرته؟ جابا أنا هدي وقينا بالأوضة. وقفا وفتحة با فتحة با قاف دبل كسرة طبق وباق طبق وقفا طبق repeat from the beginning. فتحة با صاد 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 ضمسو حا ضمحو سحو فا دبل فتحة فن سحفا وقفا سحفا واو فتحة واو سين فتحة وسا تا دبل فتحة وسطا وقفا وسطا very good. Next. با فتحة با فتحة با طبا قاف
دبل كسر طبق وقفا طبق Very good. Next. طا فتحة با فتحة با طبق قاف دبل فتحة قن طبق وقفا طبق طبقا وقفا. وقفا طبقا Yeah. تا ضمته واو دبل فتحة one to one وقفا توا Very good. Are you gonna learn these two? Now today we will learn. Just you should repeat this line again. ضاد ضمته ها ضمه سحو فا دبل فتحة فن صحفا وقفا صاد صفا وقفا. وقفا صحفا. صحفا Next. واو فتحة واء سين فتحة سا وسا صاد دبل فتحة وسط وقفا وسطا Very good. Next. قاف فتحة با فتحة با طبع قاف دبل قسق طبق وقفا طبق قاف با فتحة با طبع قاف دبل فتحة طبق وقفا طبق طبقا وقفا. طبق طبق وقفا. وقفا طبق وقفا. وقفا Whenever you see like this here, look at the end. Okay. This one, this Okay. one, and this one, and this one. Okay. Then you will do the waqf. صحفا وقفا صحفا وسطا وقفا وسطا. وسطا Now this one, look at there. طبقا وقفا وقفا وقفا. وقفا طبق طبقة. I have say also. Whenever you will see this alif like this and this, Oh. then you will make a sound like abadan waqfan abada. Got Oh. it? Got it. Now repeat this line again. Come on. ضمه ها ضمه سهو فا دبل فتحة فن طبق طبق صحفا. صحفا وقفا صحفا Sammy, come on. Read it. واو فتحة و سين فتحة سا وسا تا دبل فتحة وسطا وقفا وسطا Very good. Next. تا فتحة با فتحة با طابع قف دبل قسق من طبق وقفا طبق تا فتحة با فتحة با طابع قف دبل فتحة قن طبق وقفا طابع وقفا. وقفا تا فتحة با فتحة با طابع قف دبل فتحة قن طبق وقفا طابع وقفا.
وقفا طبا. What did I say you? While the أبدا two وقفا أبا. Like this. Then أبدا وقفا وقفا أبدا صحفا وقفا وقفا شغفا وسطا وقفا وقفا وسطا طبقا وقفا. وقفا طبا. Hmm? Sorry. Who will read this قاف? قاف قاف Sammy, listen to the teacher. طبقا وقفا طبقا طبقا وقفا قبع طبقا. طبقا. Repeat again. قاف طبع فتبع طبع قاف دبر فتح قن طبقا وقفا طبق تمام. No طبقا وقفا طبقا. طبقا. Two fatha sound is like طبقا وسطا أبدا. Like this. If you will see in the last two fatha, then sound will be طبقا وسطا صحفا عنبا. And if you will see in the last two kasra, double kasra and double dhamma without any double fatha, then waqfan sound is tabaqin waqfan tabaq. Got it? Got it. Now repeat this line again. صاد ضمة ضمه صحف فا دبر فتحة فن صحفا وقفا صفا صحفا. Next one. واو فتحة و سين فتحة سا وسا صا دبر فتحة وسطا وقفا وسطا. طا فتحة طا با فتحة با طابا قاف دبل قسق طبق وقفا طبق. طا فتحة طا با فتحة با طبا قاف قاف دبل فتحة قن طبق وقفا طبق صبا Waqfan. وقفا صبا. Correct it, Arya. Tabaqan waqfan. طبقا. Yeah. Next one. قا ضمة واو دبل فتحة ون تو ون وقفا توا. Oh, very good. Now start the next line. Say Ain fatha عين فتحة ba fatha ba لا فتحة با aba عبا sin fatha sa سين فتحة سا abasa عبسة waqfan من abas عبس. Ain fatha عين فتحة ba fatha ba لا فتحة با aba عبا sin fatha sa سين فتحة سا abasa عبسة waqfan وقفا abas عبس. Ain fatha عين فتحة dal fatha da دال فتحة ada عدا lam fatha la لام فتحة لا adala عدالة waqfan وقفا adal عدالة. Ain fatha عين فتحة ba fatha ba لا فتحة aba عبا sin fatha sa سين فتحة سا abasa
عبس وقفا وقفا عبس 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 No. عين فتح عين فتاة عين Sally, come on. دال فتح دال فتاة عدا عدا Hello. لام فتح لام فتاة لا Yeah. عدل وقفا عدل وعدل. عدل Okay, is that enough for today? yeah Very good. Now tell the message when I'm meeting. Okay. Bye. Assalamu alaikum. Assalamualaikum bye Yeah.